أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ولا كبيرة إلا حسبي شاهد محمد القاسم إلا أحصيها ولا كبيرة إلا أحصاها. ده الأصبهان ولا كبيرة إلا أحصاها ولا كبيرة إلا أحصيها إلا أحصاها إلا أحصيها إلا أحصيها إلا أحصيها صغيرة. شاهد اسكت. إلا أحصيها. عايزين اقول لك قدم هذا الوجه على وجهك. ماشي. طلعته. هنساهم برضه مع النقطة الأصغر. ماشي. إلا أحصيها إلا أحصيها. احنا جبناها في الأول. صغيرة ولا كبيرة. أزرق. ممكن سريعا كده بالنسبة للمد المنفصل ده تقول لي بس النظام فيه ازاي؟ لحمزة يعني؟ لا بالنسبة لما يكون المد هو بص احنا عندنا ضابطين اثنين. عشان بس اخد بالك. طيب عود كريم إلى ما بدأناه في الجامعة. عندنا محطات للجمع. أول حاجة بنظر لأول الآية وآخر الآية. إذا لقيت في أول الآية مد منفصل يبقى أنتهي من بين لي حيما عن خلفهم داعي سن. أنتهي من لهم قبل ما أرجع لأول الآية. جزاك الله خير. تمام؟ وبعدين أخلص اللون بالترتيب من الخلف. وبعدين أرجع أوسط وأشوف بتوع التوسط كلهم ما عدا النقاش والأزرق وحمزة. وبعدين أرجع أمد للأزرق والنقاش وحمزة. صعبة؟ إذا كان في أول آية مد منفصل. إذا كان في الآية أولها مد متصل يبقى أنا هقرأ لكل القراء والأزرق والنقاش وحمزة واقفين. إذا كان عندي مد بتاع سكت أجيب لعدم الساكتين وبعدين أرجع حتى للساكتين. إذا كان عندي 100 جمع والغالب الأخرى يعني عندي المدود وبعدها ميم الجمع. دول يعني أكبر حاكم عندي في الجمع. عندي ميم الجمع جت في الأول بجيب على الإسكان وجيب كل اللي له إسكان وبعدين أرجع أجيب الصلة وأصحاب الصلة الثلاثة. بس عندي جه المد المنفصل في الآخر مش مقيد بحاجة قبليه. فأنا جبت القصر أصحاب القصر، التوسط أصحاب التوسط عطفت على الإمالة، ثم جبت المد للنقاش الأزرق واقف لا يغادر صغيرة وكبيرة، وبعدين جبت عليه المدود وجبت عليه التسهيل، وبعدين جبت عليه إيه؟ السكتات مع التواسط مع المد لابن زكوان وحمزة وحفص وإدريس. تمام؟ وبعدين اللي عندي الدقيقة إن الأصبهاني تقدم على الأزرق. لأن واحد له صغيرة وقفت الأزرق. يغادر فيها وجهين. فأنا عشان كده أخرتها للآخر. تمام؟ حتى على وجه التفخيم في يغادر أنا أخذت صغيرة لقيتها حاجزة الأزرق وقمت جايب الأصبهاني بالنقل، والناقل مقدم على السكت دائما تعرف كده. يبقى بالنسبة لي طالما مش محبوس بحاجة واحدة. وبعدين جبت الأزرق وبعدين جبت إيه؟ هجيب فترة المجرمين الوجه الثاني بتاع ماشي. ما الأزرق ما هجيب كده الدكتور بقى هيبقى حضرتك لما نجيب وجه الأزرق نجيب وجه خلف على عدم الغنى. تمام تمام. لا أنا هجيب الأزرق على التدقيق مع التفخيم ده واجب. هجيب خلف قبل ما أجيب يغادر.
خلي بالك الازرق هيجي مرتين، بالظبط. هيجي مره على التفخيم هيبقى مقدم على خلق. ايوه وترقيق لغوي. تمام. يبقى حضرتك نجيب يعني نجيب وجه الازرق مقدم طبعا، مقدم على الخلق. اتفضل. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة. ده مين ده بقى سيادتك؟ ده مين ده؟ الازرق على الترقيق. يغادره؟ يغادر. انت جبت يا خلف؟ انا لسه ما جبتش كمان. طيب انت جبت. لا انا عندي ايه؟ صغيرة ولا كبيرة. ايوه. هاتها المبنى. الازرق على تفخيم يغادر. على تفخيم يغادر. اللي هو كلهم ماشيين مع المغادر. بالظبط. صغيرة. تحرير الراي المجموع مع المفتوحه. ما عندناش مشكلة هنا، هي مشكلتها مع يبقى في بدل. عندي صغيرة وكبيرة قول واحدة، ويغادر اللي فيها خلف، فأنا هجيب دي على التدقيق، وهجيب التفخيم على التدقيق الصغيرة والكبيرة، وهجيب التدقيق على التدقيق. اللي بتبقى الراء محررة غالبا مع شيء والمد البديل، وهيقابلنا إن شاء الله. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. لا صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. لا ما فيش وجه ده. شوف عندك ساكن مواد سهل مع مد القصر. إلا أحصيها لا يغادر صغيرة. لا اسكت بقى. ولا كبيرة إلا أحصيها. طب ما عملش زي ما عملنا ليه؟ ما بقولوا انا هعتبر عندي مذهبان. مذهب فيه سكت مفصول لوحده، فمعه مش هسكت على الا احصي. عشان كده هجيب التحقيق والتسهيل مع مد القصر. وافضل نجيب مد منفصل متاخر بقى اكيد. فازود وجه بس الوقت السكت لخلق زي ما عملنا في الباب. تمام؟ وبيقولوا احنا اقتنعنا. يبدو ما اقتنعش متاخر. معلش. افخم الغالب بقى افخم. لا يا هات افخم الغالب. ارضيني من الاول. ماشي. عايز تقدمه ازاي بقى؟ خلاص نجيب وجه يا دكتور خلف بقى. الخلف. سهل وبعدين نجيب السهل. ولا كبيرة إلا أحصيها. هما بيقولوا كمان على الوجه دوت ممكن اسال مع مد القصر بس فاهم. اكيد تمام. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصيها مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها هذا يقع على التوسط. يبقى هو بخلاف الروم. بالنسبه للروم تقريب روم من السوسي الموقوف عليه لا ياتي على الفصل. طيب لو وقفنا على مال وكم دول الدليل بتاعها ايه؟
كان الكهف والفرقان. على فكره حمل ده لسه بقى شغال. ايوه بالظبط. صوته اصلا. المسألة معطلة دي معطلة الشمولية. اه معطلة. تمام. قيل على ما حسب يعني شوف ابن الجزري قيل على ما حسب ايه؟ راسه اللي هو ابو عمرو الكسائي بغويان يعني. هذا كلام الناظم متابعا للشاطبي ونفسه ابن الجزري في النشر قال لا، طالما الكلمه مكتوبه مرسومه مقطوعه يبقى هذا تحكم، فيصح الوقف على ما ويصح الوقف على ما لجميع القرى، ليس لأبي عمرو ولا للكسائي وحده. تمام؟ ما خلاص احنا لو وقفت على ما صح، لو وقفت على ما صح. مش ممكن نقول يا دكتور وقف كل بالكلام معروسا حتى دي دليلها كده؟ ماشي. تقول يعني مذهب القراء، ما احنا هو ابن الجزري قال كده، ما هو ابن الجزري بيقول كده. بيقول ان مذهبنا معشر القراء اللي هو طالما الكلمه مكتوبه مرسومه مفصوله، ما احنا قلنا هو كده، يبقى اقف على ما واقف على لا. وبعد كده مذهب تفصيلي مثلا؟ لا، هو يعني الشاطبي قال كده، بيقولوا هذا التحكم ان انا كلمه مكتوبه في الراس مقطوعه، تقول لي افعل هنا وما تقفش هنا ليه؟ ها؟ وده اللي الفرق بين فائده المرسوم وعدم العلم بالمرسوم. فاقطع ب10 كلمات قال لا، انا عندي ان المقطوعه وان الموصول ديت انفع اقف عليها ودي ما ينفعش اقف عليها. هو بيقيس على دي بدي، ودي باب كبير، اتباع المرسوم، وده مذهب المغاربه الحقيقه. المغاربه يراعون دائما الرسم، حتى قالوا انه المقدم في الاداء لحمزه حال اتصال الهمز بالكلمه بحرف يعني. بإحسان قال ده المقدم له، لكن احنا على المذهب المشارقه لم نقدم التحقيق على الترجمه. بمذهب الرسم مذهب كبير. أين ما نفس الكلام، أين دي لوحديها ودي لوحديها. ازاي تقول لي افعل اي لفلان والتاني يقول له ايما؟ هذا تحكم، مش كده ليه؟ تمام. معظم كتب التجويد يا استاذنا كاتبه ان مالي هي تقف على الحفص مثلا، تقف على نهايه الكلمه. بتاع ايه؟ معظم كتب التجويد انا ولا الحاجات دي مش موجوده. هو اي ودي اللي هو انت تعرف اي مكتوب ازاي؟ اي ما تدرك؟ اي مكتوب ازاي؟ اي يجوز الوقف على احد الجزئين. استعجل. البلاد ايما تدعو فلو الاسلام. همزه وبعدين ياء وبعدين الف. همزه وبعدين ياء وبعدين الف. ما انا عارف دي مكتوبه كده. ايوه. بقى الشكل ده. شكل. التنوين على الياء. احنا نعمل مرة اصلا. مكتوبة ازاي؟ عشان اقول للناس عليهم يقفوا هنا ولا ما يقفوش هنا. جزاك الله خير. ايام انا شدت. ياء منونة مشددة وبعدها ألف. ياء مشددة منونة بعدها ألف. شوف ياء مشددة منونة. والتنوين متتابع كمان ومال وحيد. خلاص فأيا. تمام؟ مش أيا منونة وخلاص. كانت تتقرا ايه؟ أيا. لو انا قلت من غير تشديد يبقى أيا. خلاص؟ يبقى ده مكتوبة شدة والتنوين متتابع على الدلالة على انه في إدغام، والميم الثانية مشددة بتاع الإدغام. تمام؟ يفعل أيام ويفعل ايه؟ إنما الخلاف هل يصح أبدأ ما تدعو فلو الأسماء الحسنى؟ ينفع أقول وي كأنه لا يفلح الظالمون؟ ويك أنه لا يفلح الظالمون؟ ينفع؟ لا لازم أبدأ بالكلمة كلها. من قال عندهما عند أبي عمرو والكسائي ينفع كأنه لا يفلح الظالمون ولا أنه لا يفلح. هما بيستفهموا الوي أو ويك، ويصح عندهما البدء معناه مرسومة مقطوعة، يعني مرسومة أصبع شوز.
الكلام ده غلط يا دكتور، يقول لازم بدل بداية الكلمة. بداية ما احنا قلناش أنواع. هم لما بيسألوهم هل يصح البدء بما بعد الرواية؟ وزي ما قالوا إذا كان دي مفصولة أيما تدعو، وكل متشبث يقول لك لازم ترجع أيما تدعو. أيوه هم بيحاربونا أصلا. عارفين ليه؟ طب ثم ليقطع بقى لما نيجي نبدأ الحفظ. ليقطع إن شاء الله نبدأ بالكسر. إيه؟ قول لهم. شوف هناك بيقول لك لازم ترجع ورا، هنا يقول لك اكسر، يعني تكسر ازاي؟ كيف تكسر؟ تكسر تتلاحم الروايه للروايه؟ يقول لك اللغه بتقول كده، لغه ايه؟ اللغه اذا اخلت بالروايه لا يعمل بها. اذا دخلت روايه في روايه ما ينفعش. ارجع تاني وانا ايه ما اقول؟ ما هو الشيخ العماني اصلا نص على هذا، شبهها بايه؟ لا يا ريت زي وأمر أهلك بالصلاة. تنفع تبدأ ده فعل مستقل أصلا. إيه رأيك؟ لا همزة ساكنة ولا ساكنة. ابدأ بقى. لازم تبدأ بليه. قول له خير وأمر والساعة أدهى وأمر. أمر الساعة. تمام؟ لا شفتم هو احنا بنستفاد دي عشان نوصل الكلام ده. بنستفاد بده بحتى وقف حمزه وامر غير وامر. ازاي بقى؟ وجهان قول لهم ودي واو زائده. عرفت بقى؟ ما لا يصح فصله لا يعتبر بزائد. ما لا يصح فصله ده قاعدة. ها؟ ايه رأيك يا شيخ؟ ليش مستقبل؟ ايه رأيك؟ ها؟ وصل؟ وما لا يصح فصله لا يعتبر بزائد. ها؟ لا لسه. ولا شيء كده. أول حاجة إحنا بنعمل عشان ربنا يستر. واقفين على إيه؟ يلا ولا يزور واحد أيوة. لا واجب اسم. واجب ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا. كم مرة اسجدوا؟ الملائكة تسجدوا. الملائكة تسجدوا 5. أكيد. عشان احنا نعرفها ليه؟ عشان بعرف الملائكة تسجد بعد ضم الشيء. شو ايه بقى سيدي؟ أعراف. أيوة شوف السورة بالمعنى الإسراء الكهف سيد مريم نرجع وننزل الملائكة تسجدوا بس. يلا تفضل. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. نعم. شوف المادة هو احنا بنقرأ بدرجة الماهر فلا ضوابط زيادة شوية. هو بادئ بالمد أكيد ينتهي بالمد فمد في البدء فعطف عليه الأزرق والسكت بتاع النقاش وأخذ معاه حمز. هيرجع بقى لما يجي يحب يعدل هيعدل من أول الملائكة على التوسط لكل الكتب. ماشي براحتك. فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. يحسبوا يسكت على المد. سكت المد الحمزة وتوسط المد القانون. أجيب مين؟ السفلي لا ده البدل الأول. بيقول لي وسط البدل عشان احنا مادين لآدم بعد الملائكة. لا اتفضل.